اخر واحد من هاي تديني شيء. خلص هذا بكت الله يمددهم. الله يساعدك حبيبي. جت خطاره ما عندها المخبز، بس مخبز الزهراء. مخبز الزهراء شوف ايه. تطلع كله قبل ايه من الركن وتلوف منه ايه. شو راح تلاقيك؟ راح تلاقيك فتحه ايه. ورا الفتحة تطلع كله قبل، راح تلاقيك ايه. ساحة ما تطول ما تطول ايه. ورا الساحة راح تطلع انه كله قبل على ايدك اليسرى، راح تلقى فرع من الطب هذا الشارع العريض ايه. تطلع كله قبل. خوش؟ خوش. راح نوب تلوف بالركن على ايدك اليسرى، مو اليمنى، ايدك اليسرى. خوش؟ اي هاي. اي عافية. اي ورا ما تخلصها ايش راح تلقى؟ اي راح تلقى عمارتين. حلو. هاي العمارتين اكو وحده حمراء واكو وحده زرقاء. الله. انت مو الزرقاء، الحمراء. اي شو راح تلقى جواها؟ راح تلقى جواها عامل، وتروح تسأله وراح يدلك احسن من عندي. تروح تسأله وراح يدلك احسن من عندي. صار لك ساعة تدلي بيا وهاي، أنا قلت وصلت بعد. أنا أنت مو صوتك، أنا اللي صار ساعة أدلي بيه. روح. يا بدي روح اليوم أبقى بدون خبز. قناة عباس حيدر، قناة شاب عراقي من أهل الدجيل، عنده قناة منوعة ينزل عليها تحشيش، فلوقات، مقالب، قناة منوعة. خلينا نسوي له اشتراك وندعم قناته، نضغط على زر الاشتراك ونفعل الجرس، وراح اخليكم رابط القناة بالوصف، لا تنسون تدعمونه، وحاول نوصل لأكبر عدد من المشتركين.